ابو عبد الله، يعني حتى الاسم ما شاء الله عليه فيه المقالة وناسة وسعادة. عطنا من ما اعطاك الله من القصص القصص اللي قيلت لي من صاحبها رحمة الله عليه. هذا واحد كنت انا شايفه، كنت رايح نجيبه من الزلفي، واثناء رجوعنا من الرياض على الطريق قال لي القصة هذه. هو توفى الله يغفر له يسكنه جنات النعيم. يقول في يوم من الايام كنت انا بيتي في الزلفي، يقول طلعت كذا عبيت الترمس، وكان معي من اللاند القديمات اللي من ال85 وفيها. يقول وانا اطلع لنفود الثويرات، يقول مني جلست هناك طفيت السيارة وقعدت وزينت شاهيي وعينت وفليت حجاجي وكل شيء. يقول يوم خدت شوي، يقول بدأ يحتر، تعرف الشياب يروحون من الفجر ترى. صحيح. يقول يوم بدأ يحتر الجو، احتر لما بدأ يقول وجهي ودق سلف ويعيي. يقول لا والله لا جوالات ولا شيء ولا حد يدري اني هنا الا رب العالمين سبحان الله. يقول وارجع ثانيه ودق سلف حيت ودق، حاول يا محاول. يقول عرفت، يقول ايقنت انها نهايه. يقول وانا اقوم واشوف، يقول والله ان تدخل عندي العصافير من قوه الظما تخاطف علي في الظلال. اي يقول وانا اقوم واجيب، تعرف الترمس ما هو من فيها غطاها، يقول وانا افكها والمبارد، يقول وانا اصب لهن واحطها للعصافير. يقول والله انها تشافطك كذا، يقول انها فراش مو كنا عصافير عليك. وهو ضميان؟ لا هو يعني يقصد انه تايه، ممكن لا سمح الله في اي وقت يقضي الماء. صح. يقول يوم هذا، يقول وانا اقوم واصلي ركعتين واتوجه القبله. سبحان الله. يقول انا ادعي له وادعي واتضرع. اي والله، يقول والله العظيم ما كان جلسنا شوي. يقول يوم هذا، يقول طبعا شرب الماء، ودق سلف وتشتغل يشتغل الموتر. اي والله، يقول وانا اقول لا اله الا الله. يعني شوف الصدقه، صدقت على هالطيور، صدقه على هالطيور وقاها الله من مهله. هو توفى الله يجعل فيه، والله ان هذا هو يصبها في اذني انا، ما حد قال لي يقول فلان، لا والله قالها لي. الله يغفر له ويسكنه جنات. الله يرحمه. الله يرحمه. وارجو ان شاء الله ان هذه القصه يعني تخلينا دائما نفزع للصدقه. فالاوقات اللي راحت والجايه هذه على انها انكسرت حده الحر، صح ولا لا؟ صحيح. ما هي زي اول. صحيح. لكن ما يمنع الواحد انه ياخذ له، هو جاي من الدوام ترى ما ب10 ريال ب 12 ريال كرتون كان ابو نص ولا ابو ربع، ومر على العمال وعطهم يا اخي. وخل وصدق اهلك، وخير الصدقه والوالديك وعيالك واخوانك. ودفعت بلا وتطفي غضب الرب. نعم، هذه الصدقه يا اخي. هذه تلقاها قدامك. نعم. وهذا اللي عندي والله. الله ينفع بك. مداخله جميله جدا.